بالخير دايما تيجي سيرتنا، بالجدع علي علينا واخدنا نصيبنا، وهنا الدرس الدنيا علمتنا. اسمع مع السلامة مركب اللي تودي عنها ما رجعت، انتهي اي حد وعادي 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 كل حاجة عادي. غندور معانا عادي، غندورة راحت مش عادي. اسمع بيقول لك بقول حاجة، قلبي اتقسم نصين من ليه؟ من الحب. شلت الهموم بالكيل عشان بحب، ما لقيتش حد امين اكيد